واعمل شير. هذول الجيوب اللي بالزاوية مالتهم اكو سماعات مع تدعم على الموبايل جيبني. الو بالبيت. والله هسه عندي محاضرة هسه راح تبدي ساعة الزمن. اي والله هسه المحاضرة مع اليوم حول ايضا من ضمن المودرن كنترول سيستم. من ضمن المودرن كنترول سيستم هي design of control system in state space، بس نستند على observer based approach، يعني نصمم observer من وجهة نظر modern control system. محتوى المحاضرة introduction state observer topology pole placement observer based full order state observer reduced order state observer باستخدام بالطرق المستخدمة هي using نفسها مثل البول placement using transformation matrix direct substitution method وأيضا Ackermann formula. خلينا نشوف ايش كاتب لي انتو. اكو احد كاتب لي شيء؟ ليش اكو يحكي هسه استاذ ليش تعرف انترنت؟ اذا ما اعرف يلا هسه راح ايضا اكمل. احنا اذا اخذنا مفهوم الحقيقة المحاضرة السابقة اخذنا pole placement يعني نرجع فيدباك من كل ستيت. حبذا لو تشوفون فصل 12 من هذا الكتاب اللي دزيت لكم اياه، كتاب نايس خوش كتاب، فصل 12 بيها اكزامبلات محلولة باوعوها وايضا بيها على الاوبزرفر. فاحنا كنتوا تشوفون نرجع فيدباك فروم ايتش ستيت. هاي بالبلوك دايجرام ناقص كي هذا يعني دا يرجع ستيت فيدباك من كل ستيت فاريبل ويعتبر وكأنما كلها حاليا ميجر. اما اذا انميجر لازم نسوي له اوبزرفر. اوكي استيميشن. فاذا انميجر ونعمل له استيميشن شو نسميه؟ نسميه observer state observer. لا تنسى there are two type of state observer. خلي اسوي سلايد شو احسن. there are two is commonly called observation. There are two type of the state observer: full order state observer or reduced order state observer. Full order if the state observer observes all state variable of the system regardless of whether some of the state variable are available for direct measurement is called full order. إذا من كل state أنت هترجع فيدباك معناتها هذا full state. أما لا من فقط بعض الستيتات فشيء reduced order state observer. if the state observers only observe that only those state variables which are not available for يعني اكو بعض الستيتات ما ممكن قياسه ما تقدر تتحسس به، فنحن نعمل state observer نعمل له state estimation. اما اذا اكو مثل ما يقول 1 2 3 مقاسة فممكن اسوي له reduced order يعني ما شرط الا. فعلى سبيل المثال لو تشوفون
هذا البلوك دايجرام يحتوي بلانت بينه إدخال U وبينه إخراج Y. أوكي، بينه إدخال U كنترول سيجنال U والأوتبوت سيجنال هو Y. فإذا احنا نفرض جينا سوينا observer شنو من شيء؟ يعمل estimation للstate variables، وكأنما أنت عندك خلينا نقول بلان بينه محرك ويدور في position control مثلا، خلينا نقول الصحن روبوت آرم، ممكن هذا أنا أعمل له estimation بمعادلات، بمعادلات نفس المعادلات مالته، نفس الدايناميك مالته، من تعمل له دايناميك مالته نفسه، يعني نفس المصفوفة هي نفس المصفوفة دي نفس المصفوفة سي، راح كانما صار اوبزرفر. زين، اذا انت ليه وش تسوي الاوبزرفر؟ تسوي الاوبزرفر حتى تسوي ستيت استيميشن. اذا رجعنا فيدباك من ستيت استيميتر معناتها عملنا في نفس الوقت كنترولر عليها، في ذاك الوقت تصير هو ستيت استيميتر هو اوبزرفر. فهسه لو تلاحظ وكأنما بالستيت على مفهوم الستيت فيدباك نفس الطريقة راح نسوي التصميم مال اوبزرفر. اوكي يعني، فهسه لو شوف هذا فقط يوضح لك الستيت فيدباك شلون يصير من كل ستيت. هذا يرجع فيدباك ماينس كي. اوكي، هسه سواها بلوك دايجرام. الفوق هذا الجزء الفوق هو البلانت مكانما، زين، هو البلانت نفس المصفوفات مالته A B C وكأنما عندك بلانت. زين، لو جيت انت اخذت من الواي ادخال ومن اليو ادخال للستيت استيميتر وعملت له استيميشن للستيت استيميتر، احنا ذاك الوقت نسميه observer state variable. في نفس الوقت اذا رجعت من الاوبزرفر ستيتات من مال الاوبزرفر بالفيدباك، هذا البلوك اللي خلي نسوي له شو اسمه اسكيب، هذا البلوك هذا هذا يرجع فيدباك من كل estimated state variable. لو اشوف estimated state variable اكس فتحه يرجع state الى البلانت، الى الانبوت مال البلانت سوينا له. هسه هو observer، هذا الجزء هو الاوبزرفر، هذا وهذا الكنترولر اللي يعمل state feedback من كل state. A state observer estimates the state variable based on the measurement of the output and control variable مثل ما قلت لكم، output والcontrol variable اللي هو U control signal. Here the concept of observability plays an important role. الحقيقة بالpower placement كنا نقول يجب أن تكون منظومة controllable، يلا نقدر نسمم state feedback. هنا يجب أن تكون المنظومة observable. لا تنسون أخذتوا observability matrix بالصف الرابع، observability وشرحنا لكم إياها، وهنا راح نستمر بها. فيجب أن تكون المنظومة يعني observable، أي معناته مصفوفة observability matrix تكون ذات rank n أو determinant مالته لا تساوي 0. يعني النقطة الثانية، النقطة الثالثة يقول لك state observer can be designed if and only if the مثل ما حكيته بالعربي observability condition is satisfied. نجي الستيت observer كيف راح يكون؟ احنا اذا نفرض عندي بلانت موصوف بستيت equation بهذه المعادلات، يعني state equation x dot تساوي ax زائد du الاوتبوت y cx. The mathematical model of the observer is basically the same as the plant, except that we include additional term, include the estimation error. فراح نخلي فرد شيء نسميه estimation error
to compensate for inaccurate in the matrices A B وإذا أكو مثلا نقص بالinitial error، يعني إذا أكو إزعاجات initial condition بالمصفوفة صاير not accurate، ممكن أن نخلي estimation error. The estimation error or observation error is the difference، مقارنة ما بين الإخراج مال البلانت والإخراج مال estimator. Okay، مال estimator. The estimation error or observation error is the difference between the measured output and the estimated output. يعني الobserver output مالته انت والبلانت مالتك ايضا output مالته، انت لو جيت عملت مقارنة بيناتهم هذا يصير كأنما فرد error للاستيميشن. Okay، the initial error is the difference between the initial state، وكأنما الحقيقة هو الواي شنو؟ واي هي ممكن تكون تضم مصفوفات x1 x2 x3 مو اي، فإذا أو فقط x أيضا من عنده أقدر أرجع فيدباك لكل estimation. The initial error is the difference between the initial state and the initial estimated variable. السلايد الآخر يقول هسه إذا نفرض الاستيميتر يعمل لك استيميشن، هاي ايش يطلع لو تشوفه اكس فتحة، هاي يطلع اكس فتحة نفس المصفوفة اي نفس المصفوفة بي نفس المصفوفة سي مال البلان. إذا جينا عملنا له استيميشن وكأنما عندك كمبيوتر مبرمجه بحيث يطلع لك هذا الشيء، أو الحقيقة بالأنالوج شلون يصير بالاوبريشنال امبليفاير أبنيه بحيث يكون يحقق لنفس البلانت بالمصفوفات A B C، وذاك الوقت أقدر أقارن ما بين إخراج مال الستيت استيميتر وإخراج مال البلانت. لو تشوفون هذا واي وهذا واي فتحة، عملنا مقارنة ورجعنا فيدباك باي كي اي، نفس الفكرة مثل مال البول بليسمنت، الفكرة مالته نفس الفكرة مال بول بليسمنت. ده شوف المعادلة شلون صارت، شوف معادلة الاوبزرفر هي يصير اكس فتحة دوت اي اكس فتحة زائدا بي يو زائدا كي اي واي مال بلات ماينس سي في اكس فتحة. اوكي، تعرفون الواي هو سي في اكس، مو صحيح؟ اي معناته من كل ستيت اقدر ارجع فيدباك where x فتحة is the estimated variable and c فتحة x is the estimated output. الكي اشنو من شيء is the observer gain matrix. فهسه ده يشرح لك شلون يصير الفول اوردر ستيت اوبزرفر. الفول اوردر ستيت، ركز وياي بلا احمد، ستيت ايكويشن هذا مال بلان نريد نعمل له اوبزرفر، The order of the state observer that will be discussed here هنا same as the plan. يعني إذا المصفوفة A N في N 3 في 3 هنا نفس الشيء بالobserver 3 في 3، يعني الستيت فاريبل إذا 3 هناك هم يصير 3، أي معناته هنا full state observer. لاحظ يقول لك الايكويشن مال هسه قبل شوي انطيتكم اياها، قلت لكم ايكويشن مال اوبزرفر هو هذا، مو صحيح؟ هو هذا اكس دوت فتحه يساوي لنا اكس فتحه زائدا بي يو زائدا كي اي واي ماينس سي اكس فتحه. To obtain the observer error equation, let us subtract equation 2 from 1. لو نطرحهم فصير اكس دوت فتحة ناقصا اكس فتحة هاي ناقصا اكس دوت فتحة، ايش يطلع معادلاته؟ راح نقدر نكتبها هاي يساوي لنا اي اكس ماينس
مصفوفة المعادلة مال observer اللي هي معادلة 2، وأرتب بالمعاملات. إيش يطلع لي؟ أرتب بالمعاملات يصير x دوت فتحة، عفوا x دوت مال البلانت ماينس x دوت فتحة يصير ax زائدا bu ماينس ax فتحة ماينس bu ماينس ke في cx ماينس cx فتحة. تعرفون احنا كتبنا y، الواي هو في نفس الوقت هو نفس السي اكس، مو صحيح؟ مصفوفة السي في اكس في الفكتور مال اسمه. هسه بالنهاية ايش راح يصير؟ اكس دوت العفو اكس دوت ماينس اكس دوت فتحة يصير اي اكس ماينس اكس دوت بعد ما نوحد بعد ما نوحد هاي راح يصير عندك ماينس كي اي سي في اكس ماينس اكس فتحة كي اي سي. هسه هذا البي ويا البي راحت، ظل لي بس هاي المعادلة. زين، إذا صارت اي ويا مضروبة في اكس ماينس اكس فتحة وكي اي سي في اكس ماينس اكس فتحة. هسه define the difference equation، يعني الحقيقة العفو define the difference between x and x فتحة سميها e. زين، إذا x minus x فتحة سميناها e. المشتقة مالته إيش يصير؟ e دوت، مو صحيح؟ e دوت. وإيش يساوي لنا؟ يساوي لنا ae minus ke في c. ae هنا لو شوفها هذا سميناه e، هذا هم سميناه e، نزلناها بدلها شنو؟ e. صارت إذا e دوت يعني الايرور يساوي لنا a minus ke c. هسه وصلنا كأنما سوينا فرد تفاضل differentiation للفرق ما بين الستيتين. على ماذا يعتمد؟ على ماذا يعتمد؟ يعني هسه كتبنا هاي المعادلة from above. لو شوفنا هاي المعادلة we see that the dynamic behavior of the error vector is determined by the eigenvalue matrix. الديناميك مال الايرور هذا يعني فرق ما بين الستيت، الفرق ما بين الستيت مال السيستم والستيت استيميتر راح يكون بفرق دايناميك. هذا الدايناميك يعتمد على الايجن فاليو ماتريكس مال هاي المصفوفة. شوفها هاي نفسها. يعني if matrix A minus KE is a stable matrix، إذا كانت stable matrix يعني eigen value مالتها تقع بالleft hand side مال، إذا بالS plane قول left hand side مال S plane. The error vector will be converged to zero for any initial error. يعني هذا الايرور ايش راح يصير؟ بالاخير راح يصير يصفر، يعني فرق بيناتهم. اي معناته الستيت اللي خمناه بالضبط هو نفس الستيت، معناته هكذا من نقول convergence. That is x فتحة will convert to x regardless of the value of يعني خلينا نقول initial values. آخر شيء يقول لك and if the eigenvalues of the matrix، إذا أنت جيت اختاريت eigenvalue لهذه المصفوفة are chosen in such a way that is the dynamic behavior of the error vector is asymptotically stable أول مرة. ثانيا and is adequately fast، يعني بيكون شوي سريع أسرع. okay then any error vector will tend to zero or the origin معناته يروح للصفر within adequate space. يعني إذا أنت اختاريت ال eigen values مال هذه المصفوفة A minus KEC، هاي بالضبط مثل مال البول placement. هناك كنا نسميه K، هنا نسميه K estimator. نفس الطريقة نعمله، نختار لنا eigen values وللobserver بحيث يكون سريعة ونسوي التصميم ماله. هسه full state estimator أو full order state observer if the أو أهم شرط قلنا شنو؟
يجب أن تكون المنظومة completely observable. أكو observability matrix يجب أن تكون الرانك مالته تساوي لنا أو determinant إذا symmetric determinant مالته لا يساوي صفر. Then it can be proved that it is possible to choose KE such that A minus KE has arbitrary desired eigenvalues. إذا هي تقدر تسوي مثل ما حكيت، تقدر تختاروا arbitrary eigenvalues وتعمل له تصميم بحيث توجد KE هذا الجين مال ماتريكس KE which is yield the desired matrix. اوكي؟ فيسوي لك فرض كأنما ازدواجية ما بين البولر بليسمنت وال observer design. نفس الفكرة اللي أنت افتهمت ذاك هنا هم راح تفتهمون. The design of full order observer become that of a determination KE بينما هناك الشان K فقط K وكان عندك such that المصفوفة A minus K EC بينما هناك كان A minus K E يعني K B مو صحيح؟ has desired eigenvalue. Thus the problem here become the same as the pole placement. هسه هنا الموضوع اللي أخذناه سابقا هم تطيق تطبقه هنا نفس الفكرة. In fact the two problems are mathematically same. This property سماها شنو؟ هو سماها duality. هسه إذا عندي منظومة plant موصوفة بالstate equation هاي x dot a x زائد then مصفوفة a x زائدا b ومصفوفة y الاوتبوت y يساوي لنا cx. زين فاحنا اذا جينا عملنا estimator وخلي نسميه تسمية اخرى مثلا سميته زد فتحة زد بدل ما x فتحة زد ممكن تعمله. اذا in designing the full order state we may solve the dual problem. نفس الفكرة مال البول بليسمنت. يعني إذا نقول زد دوت تساوي اكس أي فتحة زد زائدا سي فتحة في والآن نفرض بي فتحة زد. إذا assuming نفرض الكنترول سيجنال هسه سميناها في يعني نسوي تشابه. مو قبل شوي قلت لكم هذا ايش راح يصير؟ في يساوي لنا ماينس كي زد يعني ستيت فيدباك من كل ستيت فاريبل. هسه if the dual system is completely state controllable then the state feedback gain matrix can be determined such that which yield set. هذا يشرح لك المال كان مال البول بليسمنت مو بس شنو هنا بالضبط عملوا اي فتحة سماها اي فتحة. نفس الفكرة مال البول بليسمنت شنو ننطي desired eigenvalues مو هذول mu1 mu2 mu_n of the observer eigenvalues of the state observer. Then by taking the same mu as the desired eigenvalue of the state feedback gain matrix نقدر ايه طفى هاي نور عم تطفيكوها حتى لا يطلع صوت هسه زين صرت تشرب يعني هي مو هسه يا شباب يا بنات يا لاحظوا نعمل equation SI minus A star فتحة ونعمل موائمة مع الديزاير الجهاد يسرع توجد الفاليوز مال المصروفة كيف صحيح؟ مثل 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 الفاليوز مال المصروفة كيف صحيح؟ مث
مثل يعني مثل فول بليسمنت اللي هي نفس الفكرة مالتهم. هسه هذا الكي يعني نفس الافكار تطبقها كي يعني comparing polynomial مع desired characteristic polynomial فراح يطلع عندك الجذور وتعمل ماتشنج ما بين خلينا نقول موائمة ماتشنج ما بين معامل كل وحدة مال الديزاير ومال اللي بيه مجهول كي ومن عنده طلع كي من عنده طلعت إذا طلعت كي فهو كي ونفسه كي إي هو estimator جاني thus using the matrix K determined by the pole placement in the dual system the observer gain matrix for the original system can be determined تقول لي KE هو نفسه KE هو نفسه K نجمة اوكي. هسه طريقة التصميم مع observer gain matrix نفسه مثل البول بليسمنت مثل ما قلنا فممكن يصير by transformation matrix Q direct substitution method a Karman formula اوكي a Karman formula. فنفس الطريقة مال البول بليسمنت هنا فقط راح نحسب كي اي بدل ما نحسب يعني وكأنما شلون تحسب كي كي يساوي لنا الفا n minus an الفا n minus 1 minus an هذا الموضوع اللي شرحت لكم اياه مو شرحت لكم اياه بالبول بليسمنت قبل الكي ايش يساوي لنا راح تساوي لنا هذه الاليمنتات الفا n minus an الفا n minus 1 minus an minus 1 الى اخر ترم اوكي يا شباب نعبر والناتج ماله راح يطلع لي كي فرد مصفوفة الكي هو فيكتور يحتوي على K1 K2 K3 إلى Kn حسب عدد الستيتات يعني إذا ستيت فاريبل 3 راح يصير عندك K1 K2 K3 أوكي. فراح أعبر يا شباب نشوف شكو بعد الكارمان فورمولا ونفس الفكرة كان بهالشكل تذكرون كان بهالشكل مال البول بليسمنت مو صحيح كان بي اي تربية بي هذا يسموه controllability matrix inverse مو هنا بدل ما هذا راح نكون عندنا observability matrix هذا observability matrix مصفوفة سي في اي سي اي سترف سي اي تربية سي الى اخر ترم نشوف شكو عندك n minus 1 في سي في مصفوفة phi of A تتذكرون بالبول بليسمنت علمتكم شلون صارت تعتمد على من تنتجها من الايجن فاليوز مال او راح مصفوفة A مال المنظومة وايضا مال البارامتر مال ديزاير كاركترستيك ايكويشن. لو شوفها هسه اذا قلنا كي هي نفسها كي اذا كي ايش راح يصير مصفوفة هذا 0 0 0 1 اخر شيء شوف الاوردر مالك ايش قد اذا 3 تقول لي 0 0 1 اذا وهكذا حسب الاوردر مالته في مصفوفة هذا نسميه observability matrix. شو نسميه؟ مصفوفة observability matrix شنو من شيء سي مصفوفة سي اخراج اي في سي اي تربيع في سي يعني اي في اي مرتبط إلى أن تصل إلى أي أس إن في مصفوفة سي في مصفوفة فاي أوف ستير يعني أوف ستير هذا يصير الحساب ماله بهالطريقة. فالحقيقة بالناتج راح يصير عندنا كلمة هاي المعادلة إذا نبسط أكثر وكأنما يصير سي اي صار انفرس مو في ممكن نصير بهالشكل في باي اي وهذا المصفوفة هاي اللي قبل هذا ممكن يعني فخلينا نشوف اذا اكو example. اذا observer gain matrix الفيدباك
signal through the observer gain KE serves as a correction signal يعمل لك أنا correction to the plant model to account for the unknown in the يعني مثلا إذا أكو مصفوفة أي ما مختبرة زين مصفوفة دي ما مختبرة زين يعني تسوي compensation له تقدر تعوضها هاي. If significant unknown are involved, the feedback signal through the gain should be relatively large. إذا يعني شوية اختلاف كبير لازم شوية تاخذ كبير مو. However, if the output signal is contaminated significantly by the disturbance يعني خلينا نقول ملوثة by disturbances and measurement in noise measurement, then the output is not reliable and the feedback signal through the gain matrix should be relatively small. هسه يعلمك يقول ايش وقت نختار كي مثلا في هذه الحالات. هاي شوفه لا راح ناخذ شويه اصغر. هاي شوفه شويه relatively small. اوكي. هسه إذا شلون نحسب ال observer gain market KE depend on the desired characteristic equation. حقيقة KE يعتمد يعني بعد ما تعمل characteristic equation مو راح يصير بها مجهول KE. شلون نحسبه؟ الطرف الآخر ايش راح تعملوا polynomial S minus B1 S minus B2 S minus Bn. شوف كم بول راح تنطي او ايجن فاليوز شوف ايش قد تنطي. مثلا اوردر 3 راح تصير 3 اقواس مو صحيح؟ وتضربها تصير بولينوميال وتعمل موائمة حتى توجد كي اي. اوكي نفس الفكرة مال البول بليسمنت. The observer pole يقول must be 2 to 5 times faster than the control. هذا نقطة مهمة جدا يا شباب. هاي نقطة مهمة جدا. زين يقول لك 2 إلى 5 times تختاروا إلى على الأقل مرتين إلى 5 مرات أسرع من الكنترولر بولز. أوكي حتى الايرور يصير convergence quickly يعني خلينا نقول estimation يصير بسرعة ممكنة. This means that the observer estimation error decay 2 to 5 times faster than does the state vector. أوكي يعني الستيت فيكتور الأصلية مالتك هنا بينما الأوبزرفر راح يصير أسرع من عنده. Such
اهي هسه صار عندي انترنت. اوكي راح اكمل يا شباب. هسه مسوي شو ريكورد. اوكي هسه راح اكمل هاي. هذا من كاتب لي شيء. راح اكمل هاي. فمثل ما قلنا الاوبزرفر جين شلون نحسبه؟ اذا عندك ديزاير بولينوميال يعني ايجن فاليوز مال الاوبزرفر تعطيها بي 1 بي 2 بي 3 حسب الاوردر ماله. فبعدين تعمل موائمه ما بين الكاركترستيك ايكويشن دولي وتحصل على قيمه كي اي. ومثل ما قلت يعني صار عبرت على الخطوه اللي بعدها. It is important to note that if the sensor noise is considerable, we may choose the observer pole to be slower than 2 times the control pulse. يعني حسب التصميم هنا شوي صارت بها تختار شلون تصميم حسب النويز مالته. إذا السنسر نويز is considerable فناخذ شوية هذول الأوبزرفر جين شوية slower. هاي لو شوف تسوي slower هاي. In this case, the system response will be strongly influenced by the observer pole. If the observer pole are located to the right of the controller pole in the left half of the discipline, the system response will be dominated by the observer pole. By the observer pole. إذا أنت ماخذه على يساره معناته هنا راح يصير عندك observer pole هي اللي تفهم يمين. اوكي نجي على السلايد اللي بعده. يقول لك in the design of the state observer it is desirable to determine several observer gain matrix based on several different. يفضل انه مو مرة واحدة تحسب الكي شوف كم فاليو تحسب الى ان تحصل لك على احسن اداء للمنظومه. ماشي يعني احنا مهندسين او خلينا نقول هو اذا يقول لك هنا يقول لك اختار لك for several observer gain matrix هذا بحيث تختار من عنده احسن واحد من عندهم. For each of the several different matrices simulation test must be evaluate the resulting system performance. اذا شفت البرفورمانس اداء مال المنظومه ذاك الوقت تختار احسنهم. Then we select the من هذا البوينت. مو صحيح؟ In many practical cases, the selection of the base KE may boil down to a compromise. شيء وسطي معدل وسطي between speedily response يعني response سريع and sensitivity to disturbances noise. and noises إذا زين شلون نختاره؟ يعني ممكن أن يجيك سؤال شرحي شلون تختاره؟ تقول لي اختاره بهالشكل. ها سويته أحمر يقول بحيث speedily response and sensitivity to disturbance and noise قليلة. خلينا نقول مو يعني خلينا نقول من تختار الكي تختاره بحيث اولا يكون فرد يعني اداء سريع وايضا يخلص بسرعه من النويزز. اوكي يعني من النويزز. هسه اخذ لي هذا المثال وركزوا وياي. يعني يا شباب ركزوا وياي زين. هذا المثال second order system موصوف ب state equation x1 فتحه دوت x1 دوت 20.6 x والاخرى 1 0 مسافة A 0 1 مسافة B مسافة C هي 0 1. We use observer based approach to design state feedback such that user نفس الفكرة مال الكنترولر راح نستخدم هاي الفكرة كبداية
يقول لك يو ساين ماينس كي في اكس فتحة. زين design the full state observer assuming the desired eigenvalue of the observer matrix. تنطي ال desired eigenvalues مال الأوبزرفر تختاره. إما أنه أنت بالسؤال هو ينطيك، أو أنا من أنطيك كنترولر جين أنت تأخذه 4 على أو خلينا نقول 2 إلى 5 مرات أسرع من عنده، يعني تضربه في 2 في 5 الموشي وتختاره. يعني دائما أنا إذا أشوفه يأخذوها عنده نفس النقطة أي معناته هذا critically damped. أوكي. هالساعة إذا نستخدم ال observability matrix OM سماها شنو؟ observability C في C. يعني أنا عندي الأوردر مالي 2 C و C في A. C القانون اللي كان مكتوب C أس N minus 1 مو صحيح؟ فأنت بهالشكل راح تسوي، راح تقول C في CA تحسب لي هذا هل إنه الرانك مالته N لو لا أول ما تبدي، يعني أو إذا تحسب له determinant مال هذا يطلع 1 مو determinant مالته ناقص 1 حقيقة، فإذا تقول لي observable. أوكي، يعني تقول لي observable مثل ال controllability matrix. بس هنا observability matrix يقول لك the given system is already in observable canonical form. هي هاي المنظومة الحقيقة فيها بشكل موصوفة بشكل observable canonical form. hence the transformation matrix مالته هو Q I. ما نستخدم ال transformation matrix. زين. فهسه إذا استخدمنا characteristic equation ما لهذه المنظومة، يعني لهاي المنظومة تقول لي SI minus A هذا، ها زين SI minus A هذا يطلع لك هيك شيء S تربيع minus 20.60. يعني إذا تتذكرون كنا من القانون السابق نطلع من عنده A1 و A2. A2 minus 20.6 و A1 هو 0. ما عندي معامل S، معامل S ماكو، بهذا صدفة ماكو وحسب الغير مصروفة. فنعبر للديزاير كاركترستيك ايكويشن ايش قلنا ناخذهم S ناقصا 10 S ناقصا 10 ناقص 10 نعوض هنا فيصير قوسين مضروبات S زائدا 10 في S زائد نضربهم ضرب عادي. ايش راح يصير؟ second order polynomial S تربيع 20 S زائدا 100. اذا هسه اطيق احسب الكي ماتريكس من خلال هذه المعادلتين. هسه الالفا 200 الفا 1 20 ما تتذكرون مال البول بليسمنت شلون حسبناها بهالشكل. كي يصير الفا 2 ماينس اي 2 والفا 1 ماينس اي 1. اوكي، بس مجرد اشوف 100 ناقصا 20 ناقص 20.6 وهذا صار 20 ناقصا 0. اذا كي اي صارت عندي 120.6 و120. هذا كانما هو كانما يشبه ستيت فيدباك، بس صار هنا شنو؟ observer او state feedback observer gain matrix. فمو صحيح؟ فهالساعة الطريقة الثانية كانت تتذكرون طريقة الدايركت. طريقة الدايركت أسهل من الكل وأوضح من الكل خلينا نقول. يعني هسه إذا أجي أحسب أرجع فيدباك من كل العفو هذا مع الكنترولر فأرجع فيدباك من كل وحدة، فيصير characteristic equation مالته شنو من شيء SI minus A plus KE في C. تحسب له determinant مالته بينو مجاهيل راح يصير KE1 KE2 KE3 إذا 3. هنا أنا عندي فقط اسمه. فهسه إذا نحسبها يا شباب ال SI يعني S في مصفوفة I واحدات بالدايجونال تصير مصفوفة هاي، يعني ناقصا هالمصفوفة A
زائدا كي اي في سي، هذا سي مصفوفة سي. طلعت عندي هاي البولينوميال، حد المطلق مالته هذا، وحد اللي قبل الاس هذا. اذا هسه لو عندي desired root وسويت له موائمة، اذا desired root فحسبت البولينوميال مالته سويت له موائمة، تطلع لي اقدر احسب 100 تساوي لنا كي اي زائدا ماينس 20.6، مو صحيح؟ والكي اي 2 يساوي لنا 20. موائمة عملنا ما بين هالمعادلة وهاي المعادلة. معامل اس هنا نساويها بمعامل اس، معامل الحد المطلق بدون اس المية نساويها بهذا ناقص 20.6 زائدا كي اي، من عنده يطلع لي كي اي 120.6، نفس الناتج. هسه هاي مثل ما يقول طريقة دايركت أسهل من طريقة الترانسفورميشن. أما طريقة أكارمان فورمولا فهي الحقيقة بالماتلاب أكو قبل يعاز بها في الماتلاب. والقانون مالته قلنا يساوي لنا phi of A مصفوفة observability matrix inverse مصفوفة C. هاي الصيغة الأخيرة اللي كتبه هو، علما بأن phi of A شنو مشي؟ A مضروبة مرتين تربيع زائدا ألفا 1 في A زائدا ألفا 2 في I. علما احنا حسبنا قبلها ألفا ايش تساوي لنا؟ ألفا ايش يساوي لنا؟ فنجي نضربها. ألفا منين جاية؟ من ال desired characteristic polynomial. هسه نفس الصيغة phi of A صارت عندي هاي، phi of A صارت عندي أضربها ساي A تربيع. A تربيع يعني A في A تضربها، زين مو تربيع مال كل إليمنت، دير بالك، يعني تضرب A في A مرتين، وهذا هم تضربه في 20 ناتي 100، تطلع لك فرد مصفوفة جديدة phi of A يا شباب. فهالساعة إذا نستخدم كارمان فورمولا اللي هو هنا بهالصيغة نقدر نحسب كي اي ايش يساوي لنا؟ هذا مال الفاي اي وهذا مال مصفوفة observability أو اي صح observability matrix inverse في مسود يطلع لك نفسه 120.6 مو 120.6 20. هذا شنو example we get the same KE regardless of the method employed. وكان شفتوا انه نفس الناتج طلعت عندي بالثلاث طرق نفس القيم. the equation حقيقة بالاخير equation مال observation راح يصير x فتحة دوت ax فتحة زائدا bu زائدا KEY minus cx فتحة. عوضهم زين. a هذا الاي اصلي مال المنظوم، بس هنا شو يصير x فتحة، هذا 0 1 u مو صحيح، وهذا الكي اللي حسبناه y minus هذا. زين صارت معادلة مال الستيت estimator اللي هو بهالشكل. زين فهسه بالاخير المعادلة اذا ترتبها ايش راح يصير؟ اذا ترتب لان هاي دلالة اكس فتحة، اذا اكو بعد دلالة اكس فتحة ترتبهن تجمعهن، هاي راح يصير بهالشكل، هاي يصير بهالشكل دلالة اكس فتحة، يعني هاي 20.6 هاي بعد ما تضربها شوش تطلع تجمعهن تطلع عندك هاي المصفوفة زائدا مصفوفة بي في يو زائدا مصفوفة واي في هذه القيمة. هاي صارت الستيت استيميتر معادلة مالته. هسه مثال آخر example 2 انتوا تحلوا لي اياها، مثل ما يقول آخر سلايد، يقول لك design a regulator for this system the desired closure loop for this system هي هاي. زين هذول compute the state feedback method to place the pole of the closure loop system. بقت في نفس الوقت إذا يجب أن تكون هذا جاية من الأوبزرفر، فالأوبزرفر هم تصمموا بنفس الطريقة، تنطي الجذور مالته ناقص 8 فعلى الأقل 5 مرات أسرع من
ايجن فاليوز مال الكنترولر. زين ايجن فاليو مال الكنترولر، فخلاها في ناقص 8 ومن عنده تقدر تحسب كي اي. زين كي اي. هسه لو اشوفكم هذا لا هذا هسه هاي شابتر 12 من كتاب نايس. كتاب نايس شابتر 12. شوفوا اقروا لي اياها هذا. زين ماكو داعي خلينا نطول، ما نطول المحاضرة. شوفوا لي اياها كلها، اكو بيها امثلة محلولة لو شوفوها شرح وافي جدا. هتشوفوا حتى يعمل لك ستيت دايجرام وحتى درس الله نتناقش عيني. وان شاء الله افضل المحاضرة، واللي اذا احد عنده سؤال خليه يسألني. خلي اشوف ايش كاتبي لي هنا. يلا يعني هسه ما اعرف ايش كاتبي لي. كاتب ما تقلب ما شنو. هسه صارت اجل شو اسمه الغي الريكورد. انا راح اغادر المحاضرة. اتمنى لكم كل الخير، وان شاء الله تقروا لي اياها عيني، وحاولوا تشوفون كتاب نايس الفصل 12. كتاب نايس هذا البي دي اف مالته دزيت لكم اياه. هسه توهمت والله، لغيت الريكورد قبل. يلا خلي اشوف شو